سلام كبرات بيسف هورن أفريكا تايمز أبزز اللهم سلامكم يبزح لومي كابزوبانا علمنا نزرخمنا مصطفى لالو واناوي زيناتات حزنا لكم قريبنا لنا بقندي حبريتات كنفل صحافة وصاء قداية أمريكا ماركو روبيو مس منستري قداية وصاء إثيوبيا دكتور جيديون تيموتيوس واشنطن تراقبهم زت يومرلو أبتي أوسن كلتا أو مواقراو مخكر استخاير ركب صحافي ماركو روبيو إثيوبيا مبرق أفريكا نزل عالو جيجيتات المفتاحن وطر المهدان اتسعو تزرلا أقدا سجدا أفلوطه هو ملو بزرزر كنريوينا بريزيدنت إيمانويل ماكرون فرنسا أب أفريكا زلوات صلوان محداسن دحرتي أب زحلفة جزي أب هاجرات معراب أفريكا زقات أما سعرت داقماين متنخارن أب سلسة هاجرات مبرق أفريكا عدد جميرو ملو زرزرو حزنا يولنا ود 81 عام بريزيدنت يوري موسيفيني نشوعي غزيك على محلا بنفصام سلطانهم اناو يحملو كندسوسينا ايرتران بانك لمعت افريكان استراتيجياوي سمعنتهم حديثهم لو كتسمعوا ويخم كبرات بيسب هورن افريكا تايمز حبيبكمنا مس تصنحوا نايزياتهم من كالوت عبيت زيناتات زرزر كترخبوا يخم سناي صانحي ماكرون ركب فرنسان أفريكا نمحداس أب مبرق أفريكا عدت يكايدولو بريزيدنت إيمانويل ماكرون فرنسا أب أفريكا زلوات صلوان محداسن دحرتي أب زحلفة جزي أب هاجرات معراب أفريكا زقات أما سعرت داقماين متنخارن أب سلسة هاجرات مبرق أفريكا عدت جميرو منلو إذ عدت زي كاب زحلفة قدام أب جبس يتجمرو خوينو ناب كينيان إثيوبيا ون زرقاحيو باريس مس هاجرات أفريكا زلوا أطواويس أطاو ركب نمسقان نمحداسن سرحلا أب استفلالو يكفلتات أفريكا ناوسخن زمت زلو صار فرنسا سمعت مكاز علميو فرنسا كابتناي قدم دحرق زعتاو غدوصيا نابز قربناي متحبار ركبن مسغار تسعرالا بريزيدنت ماكرون ابناي كينيا مبصحوم اب نيروبي يونيفرسيتي دبلوماسياون تكنولوجيون زته ابز تخايدلو اوان افريكان اوروبان كابس قعتنينت تكنولوجي امريكان تشاينان كوصا صويعملو بريزيدنت ماكرون تمال سونين سولوشن اب كينيا بستخايدو على افريكا فورورد ساميت استساتفو خوينوم كاب 17 فرنجي سلطان كابز جميروب اب حانتي انجليزኛ زاربا هاجر افريكا ساتفو زلو قدامي وعلايو ابزين خلته معلت تصنحوا على العلي 30 مرحت هاجرات افريكا يساتفالوا كاباتهم قدامي منستر إثيوبيا أبي أحمد بريزيدنت جيبسي عبد الفتاح السيسي كمون بريزيدنت نيجيريا بولا تنيبو بريزيدنت سنغال باسيرو فايون كالوتن يركبوهم وانا صحافي حبرات منغستات أنطونيو غوتيريش ون تساتفتوا عليهم ماكرون أبتو على تساتفت بسفترو ربشا دمص بمقطع بعلومنا مدرخ بموسى نحاده تزراباي بمقراص اتو على بسنه سرعت كقصل كم زلو بمغزاب اتم تساتفتي وقع حقور زدليم تخوينهم كابت الدراش وصيهم علالهم كقصلهم زخلو او وشت الدراش جن واعوا سمعوهم زي بلوم زريو تكبار نبوزحات يزرار بلو بريزيدنت إيمانويل ماكرون وعلى أفريكا فورورد كعز كله عمل أفريكا زوعلنا 27 بليون دولار حدش وفري أوجلو السقوم تزيف فرنسا مس أفريكا وين هاجرات زلوا ركب كابتناي قدم ناي جزاء سمعت وصيو نابس تحدثنا بناي حبار كبر استمسرة محزنة مسجار زلوا دليت زر خوين الله بريزيدنت ماكرون أب كينيا زنبرم صان حزازيمم لوم ربع حمشتقوم بتكلتشن 10 عام تمرد أديس أبا أتيم هلو قدماي منستر أبي أحمد بريزيدنت ماكرون أب علم لخم حرفون فرتي بولي ترخيبهم تقبلهم مملو بريزيدنت ماكرون مثل على وسب سلطان إثيوبيا كرهبون أولنا بيت صحفة حبرة أفريكا بزكايد بزعبا سلام سلطان أفريكا زماي زتا كساتوفون يوم مراحتي حبرات هاجرات حبرة أفريكان أبادي سابا كرخويهم وانا صحافي حبرات هاجرات أنطونيو غوتيريش أبو أنبر كوميشن حبرة أفريكا محمد علي يوسفن بزعباتي ناقدد زخيزل قلولا وسودان نمزتاي لوم ربع أبادي سابا كرخويهم زركب زي أولنا بيت صحفة حبرة أفريكا زكاير كوينو أبتوكينات دوم نبال زقربو استفلالو إمامتات زتكورو خونيو كاندي نتبتات توعلا بقندو أبتي ناقدد زخيزل سب أو قلولا وسودان حاجز المبصح زقت مزلو عنقفاتات خونيو قبل حاجز حيزن زنك أسا تشكركرتي بدرون زفصم متقعتي انوسخ ممصو متنقاتا هيبن اللوا حبرات هاجراتن حبرة افريكان مس ايغاد كم عربن حبرة اوروبا بمخان ننتكينات مقصارن بوليتيكاو فتحن ممصان يسرحلو ابالنت سودان اب حبرة افريكا كابتي كمت 20 حدن فرنجي استخايده علوا منغست جميرو تاجيدو مصنح يفلد حبرة افريكا بزي حقاو منقد سلطان زحازو منغستات زي قبل صنوع مرغص اكوان تالو كم جبس يزبلا هاجرات جن سودان نابت حبرة كتملس دبلوماسياو صاقتي غبرا خمزلوا يغلص بريزيدنت موسيفيني نشاو عايزيك على محلافة سيموم ودي 81 عام بريزيدنت يوري موسيفيني سولوس أبستخايد السنة سرعات نشاو عايزيك على محلافة مسام سلطانو مناو يحملو إذا قال له محلا استخايدو له سنة سرعات أب كامبالا أب كولولو بأشحز وصور دقوفتم إنات حقو استفتصيمو له موسيفيني كاب 10 فرنجي جميروم نربع عامتات يقوان داخمر حوصون حيخوينوم حدا كابتم زنو حق زي سلطان زحازو مرحة أفريكا يوم موسيفيني أبتي زحالة فتر استخايد مرزا لعلي 7 حدا مئتاو دمس بمركاب كم استعوتو
ኮሚሽን መረጻ ዩጋንዳ ፍሊጡ ተቃዋሚ ቦቢ ዋይን ልዕሊ 24 ሚእታው ድምጽ ከም ዝረኸበ ክግለጽ ከሎ ብጅምላ ዝተፈጸመ ምትላል ከም ዝነበረ ብምጥቃስ ነቲ ውጽኢት ነጽይዎ እዩ እቲ ምርጫ ብዝተኻየደሉ እዋን ኣብ መላእ ሃገር ኢንተርኔት ተቋሪጹ ከም ዝነበረን ሓይልታት ጸጥታ ኣብ ልዕሊ ተቃወምቲ ማእሰርትን ምፍራሕን ከም ዝፈጸሙ ይግለጽ ውድብ ሂውማን ራይትስ ዎች ድሕሪ መረጻ ኣብ ልዕሊ ሰልፊ ናሽናል ዩኒቲ ፕላትፎርም NUP ዝነጸረ ሓያል መጥቃዕቲ ጅምላዊ ማእሰርትን ምጥፋእ መራሕቲ ተቃወምትን ከም ዘጋጠመ ገሊጹ ኣሎ ቦቢ ዋይን እውን ቤተሰቡ ኣብ ትሕቲ ናይ ገዛ ማእሰርቲ ከም ጸንሑ ገሊጹ ነይሩ ብዛዕባ ተካእ ስልጣን ሙሴቬኒ ዝለዓ ዘሎ ግምት ድማ እቲ ሎሚ ኣብቲ ስነ ስርዓት ወተሃደራዊ መኪና ተዓጅቡ ዝመጸ ወዶም ጀነራል ሞሃዚ ካይንሮጋባ እዩ ሙሴቬኒ ኣብቲ ዝሓለፈ 4 ዓመታት ንወሰን ዕድመ ስልጣን ዝምልከት ክልተ ግዜ ሕገ መንግስቲ ብምሕያሽ ኣብ ስልጣን ክጸንሑ ከም ዝኽኣሉ ይፍለጥ صحف وصا ጉዳያት አሜሪካ ማርኮ ሩቢዮ ምስ ሚኒስትሪ ጉዳያት ወጻ ኢትዮጵያ ዶክተር ጌዲዮን ቲሞቴዎስ ኣብ ዋሽንግተን ተራኺቦም ዘትዮም ኣብቲ ኣብ ወሰንቲ ባይላተራል ስትራክቸር ዲያሎግ ዝተኻየደ ርክብ ጸሓፊ ማርኮ ሩቢዮ ኢትዮጵያ ኣብ ምብራቕ ኣፍሪካን ዝለዓሉ ግጭታት ንምፍታሕን ወጥሪ ንምህዳእን እትጻወቶ ዘላ ኣገዳሲ ግደ ኣፍልጦ ሂቦም ኣለዉ ክልቲኦም መራሕቲ ኣብ መንጎ ኣሜሪካን ኢትዮጵያን ዘሎ ናይ ጸጥታ ምሕዝነት ብዝያዳ ንምጥንኻር ተዛራሪቦም እዮም እዚ ድማ ኣብ ዞባ ቀርኒ ኣፍሪካን ዝረአ ዘሎ ዘይርጉእ ኩነታትን ግብረ ሽበራን ብሓበርን ምካዝ ዘኽእል ስትራቴጂካዊ ጉምቱ ሙኻን ተገሊጹ ኣሎ ካብዚ ብተወሳኺ ላዕለዋይ ኣማኻሪ ጉዳያት ዓረብን ኣፍሪካን ኣሜሪካ ማሳድ ብሎስ ምስ ሚኒስትሪ ጉዳያት ወጻኢ ኢትዮጵያ ብዛዕባ ሩባ ኣባይ ግድብ ህዳሰን ሃናጽን ሰፊሕን ዘተ ከም ዝተገበረ ገሊጾም ዝርክብ እዚ ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ንጉዳይ ግድብ ህዳሰ ኣብ ትኹረት ዘሎ ቀዳማይ ዛዕቦም ከም ዘቐመጥዎ ካብ ዝገልጹ ወርሓት ጸኒሑ ዝተገበረ እዩ ክልቲኦም ወገናት ኣብ ጉዳይ ሱዳን እውን ዓሚቑ ዘተካይዶም ኣለዉ ሱዳን ናይ ብዙሓት ሃገራት መጻወቲት ትኸውን ከም ዘላ ዝገለጸት ኣሜሪካ ተኽሲ ዶም ንምባልን ነባር ሰላም ንምምጻእን ምስ ኢትዮጵያ ክሰርሕ ምዃና ኣረጋጊጻ بتوسخ نسأت أيه بحرب زملكات حبرا ومردة تبتسح الله أمريكا أبزوب قرن أفريقيا زلوا استراتيجية ربحان محلاو قبل إيرترا استنبرة أجد نملعال تحسب كم زلاون تجلسيو أبتيب وجن إثيوبيا بمنستري قدات وساي جديون تيموتيوس استمر حجوجله أما هاري ماكرو إيكونومي أمباسادر جرما برون حلقة دحنا نت أمباسادر ريدوان حسين ترخبهم نيرم تزته أمس فحفح وفري أمريكا أب إثيوبيا زته كوريو إثيوبيا كابتناي أقواناي نقدي تأجيرا كوانتز أنحت إزي حدش نايزته مدرحجنا نتيجة أنحزم دنان محداسن نمتنخارن عبي تراكم صوت تجليس الله أمو داتا أمريكان إثيوبيان أبكرنا أفريقيا ستان مرجع مدفع كلتأوي ناي مكل خالص من التفراري من اللوع كلتين هاجرات أب عمد حد جزية بالدسابة حد جزية ما واشنطن زكاير ناي مخكر مدرخ نخلوان تسمع معنا اللوع إيرتران بانك لمعات أفريكان استراتيجيكاو سمعنتهم حديثهم كاب 15 كساب 17 ميازع 2026 فرنجي لعلواي لوخ بانك لمعات أفريكا أب إيرتران يسرح مصاحب مكياد أب أمنتن جبراونتن سسرت زمدنا كلتيوم وجنات نمتنخار تسمع معملو بانك لمعات أفريكا أتي أب إيرترا زلو دروت عقم من جاو ساعات كبير انكفات مخانو بمجلات مفتوحو استفلا ليسقوم تاتي وسطهم زلو فليت الله اتلوخ نتدرو أقلقلو جميرو زلو ناي 30 ميجا وات ممنشاو يصحاو ساعات دق أمحارة بأكل تعذبوا أبتسناي بارونتون كركبتن تمساسال ناي صحاو ساعات ممنشوتن متكال سمع تبصيح الله أمونغو مسوع أنت سنين زرقاح أورا غودنان لمعات أقلقلوت جماجم بحرن زملكات جم تغير الله بسن كلا بدا كوفيد 10 شعات تعنكي فوز أنها بروجكت مكاتركي داغماي بستعات أصف من قدي يكايد الله كابتم كهنس وستوت أنو 20 حادن حاسبتات قاليهم هنساتاتهم تزازيمهم من حرستوس أقلقلوت يهبوا الله مناسيات أبتكالات تكنيكاوي مويا سلطناتات يقسمو خمس الله لأخات بانكي الرقاقيت الله اتي بانكي أب إيرترا زغورو زلو سراح مستهاي 5 استسيمة عبيتو الأخو استأساسريو إزدمان أفريكا بتتكاي ساعات مبراه وحسنة مقم الرقاز إندستر مسفاح زواو متأثار مفتارن نابرا هزبي معياشن زعلميو إسرائيل أوشت مدربدا عراق مس إيران نزجبر زلو كينات مدقاف زجلجل ميستراو التهدروا معسكر كم زهانة التقاليعو إزي بجازيت زوال ستريت جورنال زوز أسبساب إتو معسكر فلي حيل تعرفلون نناي حيل أير إسرائيل كم لوجستيكاو ما أخل كوينو زجلجل مخاني حبار إسرائيل نزم عسكر زم مس أمريكا بمخار إتو كينات كرم جمارو كم زهانة التوي جلز إيران كاب إسرائيل أستات حد شح مايل رحلات ركب إزو معسكر زي نترحقات بمجودال إسرائيل نوح إيوان سنحنا أير سرحيتات نختكايد أخ إلوالو إسرائيلاويان والتهدرات نت معسكر كركو استأرونا عراق حيلتات مكلخال كافت بوتا متقعت أير كمز فتس أو متفليت الله إت معسكر أور حمقابيت بحد قواسا أباقي هيلوكوبترات كرخلو دارقات قالعو نيرو إتي قواسا دما بمتقعت إسرائيل كمز تقاتلين نكر من قصي عراق أم مقابيت ورحب زعباز مسترا والتهدراو من قصاص نأمريكا وقعو تقاوم قريبو نيرو جلس بسلطان عراق إتسأبساب حاسوت يكبلو خلو كالقدقنا إتسرحيت بحاجز أمريكا استفتسمة تلمت يخبلو يقلصوه وهابق المنستر وصا قداية إيران
እስራኤል ኣብቲ ዞባን ዝኾነ ቀይሕ መስመር ከም ዘይትኸብብ ምግላጽ እቲ ጉዳይ ምስ መንግስቲ ኢራቅ ክዛተየሉ ምዃኑ ኣፍሊጡ ብመሰረት ጸብጻብ ዘ ዋል ስትሪት ጆርናል ኣሜሪካ ብዛዕባ ምስራት እዚ ማዓስከር ትፈልጥ ነይራ ኢራቅ ግና ብዛዕባኡ ዝኾነ ሓበሬታ ኣይነበረን እንትብል ኣብ ኢራቅ ሌተናል ጀነራል ቃይስ አል መሐሙዳዊ ስርሒት እዚ ብዘይ ፍቃድን ቅድመ ምድላውን ዝተገበረ ተሓታት ዘይብሉ ስርሒት ምዃኑ ገሊጹ ኢራቅ ብዛዕባ እዚ መጥቃዕቲ ንሕቡራት ሃገራት ወግዓዊ ጥርዓን እኳ እንተቕረበት ኣሜሪካ ግና ኣብቲ መጥቃዕቲ ኢዳ ከም ዘይብላ ገሊጻ እያ ክብል ገሊጹ ነይሩ President Donald Trump ኣብ ሰሙን እዚ ምስ President Xi Jinping ንምዝታይ ናብ ቤጂንግ የምርሑ ኣለዉ እዚ ርክብ እዚ ትራምፕ ኣብ ውሽጢ ሃገሩ ዘለዎ ተቐባልነት ብሰንኪት ምስ ኢራን ዝካየድ ዘሎ ኩናት እናጎደለ ኣብ ዝመጽእ ዘሎ እዋን ዝግበር ዘሎ እዩ ትራምፕ ነቲ ምስ ኢራን ዝካየድ ዘሎን ኣብ ኣሜሪካ ተፈታውነት ዘይብሉን ኩናት ንምብቃዕ ቻይና ንቴህራን ንኽተእምን ድጋፍ ይደለ ኣሎ እቲ ርክብ ኣብ ሒደት ቁጠባዊ ውዕላት ማለት ኣብ ዕዳጋ ጥረምረ ስጋ ብዕራይን ነፈርቲ ቦይንግን ዘተኮረ ኸውን ትጽቢት ይግበር ቻይና ብወገና ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ ቴክኖሎጂ ትገብሮ ዘላ ቁጽር ንኽተወግድን ኣብ ጉዳይ ታይዋን ዘለዋ መርገጽ ንኽተነጽርን ክትሓትት እያ እቲ ምስ ኢራን ዝካየድ ዘሎ ኩናት ኣብ መላእ ማእከላይ ምብራቅ ዕንወት ኣብ ምፍጣሩ ሓሊፉ ዓለም ለኻዊ ናይ ጸዓት ቅልውላው ኣስዒብሎ ልዕሊ 60 ሚእታዊ ኣሜሪካውያን ነዚ ኩናት እዚ ከም ዝነጽግዎ ዝገለጸ ናይ ሮይተርስ ኤፕሶስ መጽናዕቲ ንትራምፕ ኣብ ዝመጽእ ናይ ማእከላይ ዘመን ምረጻ ከቢድ ብድሆ ኮይንዎ ይርከብ ኣብቲ ዘተኽላዓሉ ዝኽእሉ ካልኦት ጉዳያት ቻይና ኣሜሪካን ነጻነት ታይዋን ከም ዘይትድግፍ ግልጽ መርገጺ ንኽትሕዝ ትጽበላ ትራምፕ ጉዳይቲ ኣብ ቤት ማእሰርቲ ዝርከብ ጂሚ ላይን ካልኦት ኣብ ቻይና ተኣሲሮም ዘለዉ ኣሜሪካውያንን ክለዓል ቃል ኣትየሎ 53 ሚእታዊ ኣሜሪካውያን ሃገሮም ምስ ቻይና ጥዑይ ናይ ምሕዝነት ርክብ ክህልዋ ከም ዝደልዩ ተገሊጹ ኣሎ ክቡራት ቤተሰብ ሆርን ኣፍሪካ ታይምስ ንሎሙ ዝነበሩና ዜናታት እዚኦም ነይሮም ስለ ዝሰማዕኹምና ነመስግን ሻሎም